لا بد لنا من العلم، ولا بد للعلم من أن يأتينا على ظهر اللغة العربية. ماذا تسمى بالعربية غمازة الخد وغمازة الذقن؟ وما اسم هذا الذي يلتصق بقعر القدر ويتسابق عليه الآكلون؟ أحدثكم عن قصب السبق، وعن العيوب الخلقية والخلقية، وعن أم كلثوم ومشكلة الذي يمشي واثق الخطوة، وعن زيت السمسم، وعن رندة والبرندة، وعن 100 شيء آخر. مرحبا بكم. حرف التاء، هناك من ينطقه مع دفقة هواء تحمل معها صوت السين، كما نسمع في بعض مناطق المغرب تأسي وتقول، والتاء تحتل مكان الثاء في بعض مدن بلاد الشام، أتات وتياب، غير أنها عند كل العرب وفي الفصحى تصبح فخمة كالطاء إذا جاورت الطاء فيستطيع، تنطق يستطيع. المذيع الحاذق يقلل من هذا التفخيم ولا يلغيه، على أن المتقعر ينتقل من السين إلى التاء إلى الطاء بكثير من التشدق، أي بتحريك شدقيه بسرعة، يستطيع، وهذا فيه حذلقة. من أين جاء التعبير سقى الله أيام زمان وسقيا لأيام العز الغابرة؟ كانت العرب تدعو لقبور الأحباب بأن يسقيها الله المطر، وهم في الواقع يريدون المطر لمعاشهم وحياتهم لا لأمواتهم. من خبرهم أن الميت يريد مطرا؟ ثم صرنا ندعو بالسقيا للأيام الماضية تحسرا، ونقول فلان لا يشق له غبار، أي أنه متقدم متفوق. هذه آتية من الفرس السريع يترك الجميع وراءه ولا يلحقون حتى بالغبار الذي يثيره. ونقول أحرز فلان قصب السبق، أي أنه فاز بالأمر دون غيره. الأصل أنهم كانوا يدقون في آخر شوط السباق قصبة، فمن وصل إلى نهاية الشوط أول واصل فهو ينتزعها ويرجع بها، فهو السابق وقد أحرز قصب السبق. أدلى بتصريح وأدلى بصوته في الانتخابات، وهم أدلوا بأصواتهم. هذه كلها من الدلو الذي يدليه المرء في البئر. نعرض للأخطاء الشائعة ولا نتشدد إلا مع خطأ يخالف منطق الأشياء، وما أكثر ما نخطئ. استمعت إلى مختلف الآراء بكسر اللام، أي آراء المختلفة، وتعجبني عبارة عند القدماء: أدب الاختلاف، فيها من التحضر شيء كثير. يقولون الاستثناء يثبت القاعدة. كيف هذا؟ الاستثناء يهز أركان القاعدة ولا يثبتها. العبارة منقولة عن الإنجليزية. في العبارة الإنجليزية كلمة proves معناها يثبت، ولكن المعنى القديم الممات للكلمة هو يختبر. فالقول بالترجمة الصحيحة هو الاستثناء يختبر القاعدة لا يثبتها. يقول بيل برايسون إن عامة الإنجليز لا يعرفون المعنى القديم لكلمة proves، فنحن وهم في هذا سواء. عبارة أشار المدير أنه يجب إنجاز الميزانية فيها خطأ. نحن لا نقول أشار المدير الأمر، بل أشار إلى الأمر. العيوب الخلقية تكون في خلقة الفرد ونكسر الخاء، ولو قلنا العيوب الخلقية فهذا جائز في اللغة، ولا نحبها لأنها تطعن في الخلق نفسه.
وأما التجاوزات الخلقية فهي من الخلق والأخلاق شيء آخر. نقول جاءوا من كل حدب بفتحتين وصوب، أي من كل مكان. يكتبون على الزجاج الخلفي للسيارة صل على النبي، وهي صحيحة بدون الياء، صل مجزومة بحذف الياء لأنها فعل أمر. فلان ذو صوت جهوري، والواو مفتوحة، جهوري أي عال بطبيعته يسمع من بعيد. في ربيع الآخر نسافر، وفي جماد الآخرة نسافر. قيل إن هذا أفصح من ربيع الثاني وجماد الثانية. ونحن على وشك السفر، وشك ساكنة الشين. المرفق بميم مفتوحة وفاء مكسورة، المفصل الذي في منتصف الذراع. ومثل المرفق بالطبع المفصل في اللغة، وهو ملتقى كل عظمين. ومثلهما المصرف بكسر الراء، والمصرف البنك، والمصرف تلك الفتحة في أرض الحمام. الدرج الجارور أو الجرار الذي تسحبه من بطن النضد، تضع الأقلام والأوراق ثم يدرج أي يختفي. البشر يحيون على ظهر الأرض ثم يدرجون تحتها، إنه الدرج. الدفيئة البيت الزجاجي حيث تستنبت الخضر والأزهار، والجمع دفيئات. قالوا البيوت الزجاجية، فإن كانت من البلاستيك قالوا البلاستيكية. الدفيئة تسد. الدوار مفترق طرق فيه شارع دائرة لتوزيع تدفق السيارات، وهو في لبنان المستديرة، وفي مصر حيث الخيال واسع الصينية. الراشي في العراق هو الطحينة في الشام، وهو السمسم المعصور. فإن أخذنا زيت السمسم وحده دون الألياف فهذا الشيرج في القاموس، وهو السيرج عند الناس. الرمش والرموش الشعر على أطراف جفن العين، والأفصح الهدب والأهداب. الرجيم هذا نظام تخفيف الطعام، ونقول التخسيس، فهذه أعرب، وهو عند القدماء الأزم. فأما التقليل من طعام دون طعام لغرض طبي فهو الحمية. الزربية وجمعها زرابية البساط. السمكة تباع في المسمكة، والسمكة يسمونها في المغارب وفي جدة الحوت. فإن دعاك صديقك في المغرب أو في جدة إلى حوت فلا تفزع. الشرفة البلكون، والشرفة أيضا البرندة. وقد حور بعضهم قول الشاعر: أمر على الديار ديار ليلى، أقبل ذا الجدار وذا الجدار. فقال: أمر على الديار ديار رندة، أقبل ذا الجدار وذي البرندة. والشرفة أعرب من البرندة حتى لو كرهت رندة. الضب هذا زاحف صحراوي، والجمع ضباب، هذا جمع قدمائنا، ويجمعه محترشوه وصائدوه اليوم على ضبان. والاحتراش تهييج الحيوان لصيده، ويحترشون الضب بالماء لإخراجه من جحره. الضب لا يشرب ولا يحب الماء، مضروب به المثل في ذلك. الغمازة فجوة في الخد، ليس عندي ولكن تكونها هنا، أو في الذقن، وتظهر عند الابتسام. وسماها القدماء الغينة. وقال الثعالبي: إن غمازة الذقن النونة. الفنجان هو الفنجال، وهو كوب القهوة الصغير. قال الزبيدي: والعامة تقول فنجال وفنجان ولا يصحان، الصحيح عنده فلجان.
الفواق في الفصحى هو الزغطة في كلام الناس، هي الشهقة المتكررة للمتخم أو السكران، وبما أنني لست أيا منهما فلا أستطيع أن أقلدها الآن. الزغطة هي الفواق. القرفة الدارصيني عند القدماء وفي العراق دارصين، هي بهار من لحاء شجر بعينه. القنص هو الصيد، وهو أيضا الانتفاع استغلالا وإحراجا، كأن تطلب من صديقك أن يدفع عنك لأنك نسيت المحفظة في البيت ثم تتناسى أن تعوضه. وهذا عند بعضهم السلبطة. الكدادة ما يقحف من قعر القدر، ويسمونها أيضا القحطة أو القحاطة، ويتقاتل عليها بعض الناس. غنت أم كلثوم الأطلال وغيرت في المطلع، فبدلا من يا فؤادي رحم الله الهوى قالت يا فؤادي أين أيام الهوى. هكذا هي على الأسطوانة، ثم غيرتها ثانية إلى الصيغة الأشهر يا فؤادي لا تسل أين الهوى. وثمة تغيير آخر في الأغنية له مغزى سياسي فيما أرى. تقول أم كلثوم واثق الخطوة يمشي ملكا، والملك لا يمشي ولا يوصف بأنه واثق الخطوة. أغلب ظني أن الست لم ترد إغضاب الحكم الجمهوري بمصر، وكان العهد الملكي ما زال مذكورا بين الناس، فبدلت الكلمة من ملك إلى ملك. وإلى عبد الوهاب: الساقي هو النادل يسقي الشاربين، والساقي أعرب من قرصون وأجمل من نادل. قال شاعر الجندول علي محمود طه: يصف ساقيا يحمل قربته ويسقي الجالسين، مر بي مستضحكا في قرب ساقي، يمزج الراح بأقداح الرقاق. فجعلها عبد الوهاب في قرب ساقي، فماذا عسى الفتى كان يفعل في قرب ساقي موسيقار الأجيال. ويبدأ محمد عبد الوهاب أغنيته الملحمية الكرنك من شعر أحمد فتحي بغلطة في أول كلمة من أول بيت: حلم لاح لعين الساهر وتهادى في خيال عابر. وحلم هذه تجيزها كتب اللغة، لكن الخليل بن أحمد يشهر عليها العصا، فهي تكسر البيت كسرا، وحقها أن تكون حلم لاح بالتحريك. تغني فادية الحاج موشحة بن زهر الحفيد: أيها الساقي إليك المشتكى. والموشحة عامرة بالقافات التي تجعلها المطربة شبه كافات، وبالطاءات التي تستحيل تاءات، فإذا ما شارفت على النهاية كان البيت غصن بان مال من حيث استوى، ولم نسمع بحيث من قبل، هي حيث لا غير. ما زال عندنا الذي أكله ظهره والذي ركب رأسه والتخريم والحزازات، اللغة العالية. الفرق بين الانعزالية والانعزال كمصطلحين سياسيين: الانعزالية نهج يميني متشدد يقوم على تحكم عصبة من الرجال في القرار لصالح فئة أوسع، وعرفته إسبانيا ولبنان، وكان في الحالتين متأثرا بالنظام الفاشي في إيطاليا والنازي في ألمانيا. أما الانعزال فهو نهج في السياسة الأمريكية يبرز في بعض العهود ويخفت في بعضها، ويقوم على التقوقع وعدم عقد تحالفات خارجية وعدم التدخل عسكريا فيما وراء الأمريكتين. التراب رمل أو صلصال جاف، فإذا ابتل فهو ثرى.
التربح استغلال الوظيفة للإثراء غير المشروع، وأما المرابحة فهي البيع مع معرفة المشتري برأس المال ومعرفته بهامش الربح. الترشيح للمنصب يقوم به آخرون، وأما الترشح فيقوم به الشخص نفسه. أنا أريد الترشح للمجلس البلدي، وأريد ترشيح زوجتي لرئاسة لجنة العطاءات. نعم، هكذا يكون التربح. التعريب هو إدخال كلمة أجنبية في المعجم العربي، ككلمة مساج، لو أردنا أن نضمنها معجمنا فنحن نعربها، نجعلها عربية. أما الترجمة فنقل معنى أجنبي إلى لفظ عربي، كعبارة بشكل أو بآخر. اللفظ عربي ولكن أصل العبارة أجنبي فهما مترجما. لهذا فليس دقيقا أن نقول عرب فلان كتاب إسحاق أزيموف، بل نقول ترجمه. التهافت التلاحق حقيقة أو مجازا. نقول في الزلزال تهافتت المباني كأنها من الورق المقوى، ونقول تهافت الناس على الفيلم الجديد، ونقول هذه حجج متهافتة يلغي بعضها بعضا وتتساقط تباعا. الثبوت قيام الدليل على صحة الشيء، والثبات الصبر والصمود. الثريا عنقود نجمي يسمى الشقيقات السبع، والثريا في الشام والعراق هي النجفة في مصر، عنقود من مصابيح مزين بالزجاج يتدلى من السقف. الاستئصال السياسي محاولة التخلص من الخصوم بقتلهم وسجنهم وتشويه سمعتهم شخصية وسياسية، وحظر أحزابهم وتنظيماتهم ومنعهم من إبداء الرأي وإجبارهم على قول وفعل ما لا يؤمنون به ترغيبا وترهيبا، وأيضا ممارسة غسل الدماء عليهم. الاستئصال السياسي هو أعلى مراحل الإقصاء، وقد أثبت نجاحه في بلدان عربية وأجنبية كثيرة. قالوا ركب رأسه أي عاند الناس، وقال العقاد ركب رجله، قالها عن نفسه لمن يمشي بلا سيارة. قال العقاد أنا راكب رجلي فلا أمر علي ولا ضريبة، وكذاك راكب رأسه في هذه الدنيا العجيبة. يبدو أنه كان ينظر إلى صديقه المازني الذي اشترى سيارة في ذلك الزمن الباكر فعزى نفسه. تخرجت ابنتي، العقبى لابنتك، أي الشيء نفسه مرجو لابنتك. في العامية نقول عقبال. التخريم سلوك الشوارع الفرعية بالسيارة في المدن المكتظة فرارا من الازدحام ومن إشارات المرور. ولولا أن سائقي في القاهرة اتبع ما يعرفه جيدا من التخريم لما وصلت إلى المطار في موعدي. الحزازات بقايا أحقاد كامنة، قال زفر بن الحارث، وقد ينبت المرعى على دمن الثرى وتبقى حزازات النفوس كما هي. قاله وقد انهزم أمام جند بني أمية وولى هاربا. ومرت السنوات وقرب عبد الملك بن مروان زفرا، وفي مجلس من مجالسه أقعد زفرا على سرير الملك بجانبه، فدخل الأخطل فهاله ما رأى. قال لعبد الملك كيف تجلس على سريرك عدو الأمس وهو القائل وقد ينبت المرعى على دمن الثرى وتبقى حزازات النفوس كما هي. فقبض عبد الملك رجله ثم أطلقها في صدر زفر حتى هوى من على السرير، وقدر لزفر أن يعيش بعدها. وقال يوما ما أيقنت بالموت مثل ما أيقنت به في ذلك المجلس. الحكة موضوع بعيد، شعور بأن الجلد بحاجة إلى الحك، ونقول استحكني ظهري، وقول الناس أكلني ظهري طريف،
ويجدر بالفصحى أن تلتقفه، وله أصل قديم نقل عن الأصمعي: الإكلة هي الحكة. الزول في السودان، الزلم في عامية الشام، أي الرجل، ومنها الزلم أي سفهاء الرجل النافذ. والاستزلام عبارة يستعملها الكاتبون، هذه قريبة من الفصحى الآن، بمعنى اجتذاب تأييد المثقفين أو السفهاء بمنحهم المال والوظائف. العث والواحدة عثة، حشرة تتلف الثياب. المحشو والجمع المحاشي، طعام من خضر محشوة برز ولحم مفروم، وأجازوا المحشي لشيوعها. زاغ عن برنامجه الانتخابي، انحرف في التطبيق. لا نستعمل هذا في الصحافة مع أنها جميلة وأصيلة في الفصحى. ما زاغ البصر وما طغى. ونقول زوغ من الحصة أي لم يحضرها، وما أحراها أن تكون فصيحة. إنفلونزا مرض فيروسي عربوها بالحمى، وإن تكن الحمى أعم. وللتخلص من التقاء الساكنين ننطقها إنفلونزا، ولعل العامية قد أحسنت تعريبها على فلونزا، واشتقت منها الفعل فلوز يفلوز، فهو مفلوز. نعود من حيث أتينا. يتسلى الطلبة بعبارة: أكلت السمكة حتى رأسها وحتى رأسها وحتى رأسها. أكلت السمكة حتى رأسها بالضم. حتى هنا حرف استئناف، تبدأ بعدها جملة أخرى. أكلت السمكة حتى رأسها مأكول، فالرأس مأكول إذا كان هناك ضم. وأكلت السمكة حتى رأسها بالفتح، فهنا حتى حرف عطف، أي أكلت السمكة ورأسها، فالرأس مأكول. وأكلت السمكة حتى رأسها، أين الصورة الكاملة؟ هذه رأسها غير مأكول. أكلت السمكة حتى رأسها. حتى هنا حرف جر يفيد الغاية، بلغنا رأسها ووقفنا، فالرأس غير مأكول. عندما كان الفراء النحوي على فراش الموت فتح عينيه وقال: أموت وفي نفسي شيء من حتى أنا. السلام عليكم.